ايوه ايوه. اهلا وسهلا بجارتنا. اهلا وسهلا. جار، كأنه انت لحالك بالبيت اليوم، ما كأني شفت المدام طالعة. اي والله هلا طلعت. طيب ما في تفضلي؟ والله يا ريت يا جارتنا. جارنا ابو ياسر لا تطلعي لا تطلعي، هلا بيعمل لي اياها قصة وسيرة، لانه واقف على الناظور على الفايت والطالع بيلعي كثير. خليه لربيك. طيب جاري، فيني اسألك سؤال؟ تفضلي. انتوا قد صار لكم متزوجين؟ يعني صرنا شي سنتين. مبسوطين بحياتكم؟ اشكر الله الحمد لله. بصراحة أنا صار لي فترة بشوفكم وأنا معجبة. معجبة فيني؟ أي. خير إن شاء الله. أنا بعرف كل تحركاتك، كل طلعاتك وفوتاتك، شو بتلبس، امتى بتحلق دقنك، امتى بتاكل، امتى بترجع على البيت. والله فاجأتيني، يعني ما بعرف شو بدي أقول لك، بس أنا بحب مرتي. ايوه، وإذا قلت لك إنه أنا بعمل لك كل شيء بدك إياه، كل شيء ما بتعمل لك إياه مرتك. كل شيء؟ كل شيء كل شيء؟ يعني والله ما بعرف شو بدي أقول لك. يعني أنت منين بتعرفي القصص كلياتها عني؟ هلا اللي بيكون معجب بيهتم. ايه. واللي بيهتم بيسأل، واللي بيسأل بيعرف. ايوه. طيب بما انه هيك الحكي صار، شو رأيك تسبقيني وانا بجيب العدة تبع السهرة ولاحقك؟ ايه بس اغراض شو؟ انا ما فهمت. شو اغراض شو؟ اغراض السهرة، نطلع قاعدين سوا فوق عندك، بما انك ما فيك تفوتي لعندي. جاري انت فهمت الموضوع غلط. انا قصدي انه بعمل لك كل شيء، يعني انه بلف لك يبرق، بعمل لك محاشي، لانه انا بسمعك انت والمدام عم تتناقروا. ايه. وبتتزعلوا دائما مشان موضوع الاكل، هيك اكلات الطبخ الصعبة، فانا قلت ايه. يعني ما بس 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 بس. طب لسه ما حكيت شيء. لك ايه بس خلصينا، بس يا جارتنا بس. يعني نزلتي ودقيتي الباب وتعذبتي وقلتي لي بتعرفي شو باكل، شو بشرب، امتى بنام، امتى في، امتى بتحمم، امتى بحلق دقني، واخر شيء بتقولي لي كوسة ويبرق وما يبرق. تضربي انت ومرتي يبرقك شيء ما ينفعك، روحي انقلعي. طب ليش معصب؟ انا شو حكيت؟ طب روحي انقلعي خلصيني. اي رايحة مقلوعه. يلعن مرتي ما احلاكي. ما عاد عرفت افوت ولا اطلع.